Rebonjour Loulidat, ça va, vous allez bien? Alors, suivons à la vidéo numéro 1 des branches infinies. إلا كنتي ما سمعتيش لا فيديو نيميرو 1 ديال البرونش انفيني سي با لا بين باش تتبع معايا الله يرضي عليك ضروري خصك تكون سمعتي لا فيديو نيميرو 1 اكزاكتومون وتكون فهمتي لو كونسيبت على اش كندوي. الوغ كاين واحد لا بارتي فريمون الي تري امبورطونت ولي زيليف اللي كانوا معنا من اول سنه غادي يعقلوا عليها. تصادفنا معها باردون في بليزيور اكزرسيس. شنو هي هذه الحاله هذه؟ ملي كتكون عندي لا ليميت ديال اف دو اكس كون اكس طون فيغ لانفيني كنلقى لانفيني وكيجيو كيزربوا لك كيقولوا démontrer que la droite d'équation y égale ax plus b est une asymptote oblique à la courbe bien sûr. Alors هنا إلا عطاوك هما ديجا سمعني مزيان اش كنقول، إلا جاو هما وعطاوك ليكواسيون ديال لاسامبتوت اوبليك سي با لا بين باش دوز في هذا لو سيركوي كامل، نو. إلا عطاوك ليكواسيون ديال لاسامبتوت اوبليك يعني صدقوها عليك يعني يعاونوك بها، انت ما عليك الا انك دير واحد الخدمه بسيطه. شنو هي هذه الخدمه؟ تو سامبلومون بيان سور الا كانت لا ليميت ديال اف دو اكس في لانفيني عطاتني لانفيني، تو سامبلومون كتجي نعم سيدي وكتحسب واحد لا ليميت. شنو هي لا ليميت؟ كتحسب لا ليميت ديال لا فونكسيون ديالك اف دو اكس موان داكشي اللي عطاوك عملو اونتر بارونتيز ا اكس بلس بي l'équation de la droite quand x tend vers plus ou moins l'infini حسب الحاله اللي انت فيها. الا لقيتي زيرو عرف ان كلامهم صحيح وعاود اكدو. ونورمالمون يطرحوا لك لا كيسيون سيغمون كيتسناو منك انك تحسب هاد لا ليميت باش يخرج لك ان زيرو. دونك اعيد هاد لو كا هذا الى فريمون تري امبورطون وغتلاقى معاه في لي زيكزارسيس في دي زيكزامان قدام ولقينا حنا بليزيور فوا. ملي كتكون عندك لا ليميت ديال واحد لا فونكسيون انت خدام في ليكزارسيس لا ليميت ديال واحد لا فونكسيون في لانفيني عطاتك لانفيني وجاو في ان كيستيون وقالك ديمونطري كو لا دغوا ديكواسيون y ايكال ا اكس بلس بي يعني عدد جوج اكس زائد 4 اكس زائد 1 ناقص اكس ناقص جوج. المهم عطاك واحد ليكواسيون ديال واحد لا دغوات قالك مونطري كي لي ان اسامبتوت اوبليك نورمالمون انت اش خاصك دير تو سامبلومون تو دوا كالكولي لا ليميت دو اف دو اكس موان ديك ليكواسيون اللي عطاو وخاصك تلقى زيرو ومن بعد كتاكد لهم الهضره اللي قالوا وكتاخذ النقطه ديالك. ماتنون ابار سا puisqu'on a terminé les branches infinies au niveau ديال الكور يعني اش واقع فيهم كاملين يعني ركزتي في هادشي كامل وعاودتي دو فوا تخوا فوا غيبقى عندك باش تخدم لي زيكزارسيس وما فيها باس تخدم لي زيكزارسيس افيك ان ريزومي لي ديجا اون بارطاجي لي ريزومي في لي كلاس ديالنا وماشي مشكل نسيطو لكم باغ واتساب ان شاء الله حتى هو يبقى عندكم. الوغ هنا عندنا واحد لو بتي اكزارسيس كون فا فير انصومبل اللي كيتكلم على لي برونش انفيني. سيبوزون نعم سيدي اننا حنا كنحسبوا ليميت مزيان ما عندناش مشكل في حساب ليميت ونورمالمون هذا هو لو كان اللي خصو يكون كاع لي زيليف خصهم يكونوا كيحسبوا ليميت مزيان باش تكون عندهم حظوظ انهم يجاوبوا على لي برونش انفيني وياخذوا حتى هما النقاط ديالهم. الوغ جو كومونس بار لا كيستيون ولا لو كا نيميرو 1. دابا مطلوب مني هنا نعطي كل حاله نعطي تو سامبلومون لانتربريتاسيون يعني لا فراز اللي خصني نكتب في الامتحان ان شاء الله او في الكونترول على بركه الله. Le premier cas, la limite de la fonction f de x quand x tend vers 5 égale moins l'infini. اش غتكون نورمالمون هادي؟ ركز معايا مزيان كيفاش خاصك تفكر. x tend vers un nombre وخرج لي لانفيني هي اللي تكلمنا عليها في الحاله الاولى سي لا سامبتوت فيرتيكال ديكواسيون x égale 5 اسكت. داكوغ دونك lorsque x tend vers un nombre كنلقى لانفيني كتكون عندي اسامبتوت فيرتيكال مقارب عمودي معادلته x تساوي 5 وكنسكت. دونك هنا غادي نكتب لا ريبونس سي دو اف admis une asymptote verticale d'équation x égale 5 ولا لاحظتي معايا سي لا سول انتربريتاسيون اللي ما فيهاش فوازيناج سي لا سامبتوت فيرتيكال هي اللي ما كنقولش فيها فوازيناج سي لا سول. وبالعربيه دونك غادي نقول سي دو اف يقبل مقاربا عموديا معادلته x تساوي هاد 5. Donc, le premier cas, j'espère bien qu'il est clair. Maintenant, on passe au deuxième cas. Là, la limite de la fonction f de x, quand x tend vers plus l'infini, عطاتنا 0. فكر معايا شوية, c'est quel cas?
x elle tend vers l'infini وحصلنا على 0. Donc x tend vers l'infini وحصلنا على عدد. C'est l'asymptote tout simplement horizontale. Donc on a je vais dire C de f admis une asymptote horizontale. Bien sûr, c'est l'équation d'équation y égale هذا العدد اللي خرج لك ولكن ما تنساش هذا الشيء فين واقع au voisinage de plus l'infini. Au voisinage de plus l'infini. وبالعربية كنقولوا سي دو اف يقبل مقاربا أفقيا معادلته y تساوي صفر ولكن ما ننساش فين واقع هادشي بجوار بلس لانفيني. داكوغ دونك مانتنون اللي تبع معايا وركز معايا اكيد بالنسبه لي الحاله الثالثه حاله سهله. ليميت اف دو اكس كون اكس طون فيغ موان 1 عطاتنا لانفيني عاوتاني اكس كيمشي للعدد وكيخرج لي لانفيني. دونك اش عندي هنايا حيط امسلطوط فيرتيكال. دونك اش غنقول هنايا سي دو اف ادمي une asymptote verticale d'équation x égale moins 1. Donc, au voisinage? Non, bien sûr, mais au voisinage. C'est le seul cas, la seule interprétation qui me fait au voisinage. نقولوها بالعربيه الله يرضي عليكم سي دو اف يقبل مقاربا عموديا معادلته x تساوي ناقص واحد. زين دابا غندوزو مع مسألة غندوزو مجموعين ليكزومبل نيميرو 4. بيان سور ليكزومبل نيميرو 4 غادي نشوفو هاد الحاله هادي. الوغ لاحظوا معايا لا ليميت ديال اف دو اكس بلس لانفيني تصور مثلا في بلس لانفيني حسبتها لقيتها بلس لانفيني. اطلبوا منك تكتب عاوتاني اف دو اكس على اكس لا ليميت ديالها لقيتي عاوتاني بلس لانفيني. اش غتقول لهم في هذه الحاله؟ تذكر معايا وشوف الريزومي اللي عندك. تو سامبلومون ملي كتكون في لانفيني عطاني لانفيني ومشيت حسبت اف دو اكس على اكس وحتى هو عطاني لانفيني. دونك عندي الا تذكرتو برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس ديزوردوني فرع شلجمي في اتجاه محور الاراتيب. دونك هنا تو سامبلومون هاد الحاله الا رجعتي راه غتلقاوها في الريزومي. دونك غنقول سي دو اف ادمي une branche parabolique فرع شلجمي de direction celle de l'axe des ordonnées. Ou bien sûr هادشي فين واقع au voisinage. باش غنعرف au voisinage الوليدات x لاش كيقول au voisinage de plus l'infini. ما فيها باس نكتبوها بالعربيه ساشون ان الوليدات اللي كيقراو بالعربيه الباك دابا يكونوا معلومين ان مورا البكالوريا ان شاء الله باذن الله طول الله العمر راه ما كاين غير الفرنسي. دونك ما خصوش يكون عندك في المات فرق ما بين الفرنسيه والعربيه. Tu dois apprendre par cœur les phrases que tu dois dire en arabe, ماشي مشكل pour passer l'examen, mais après normalement tu dois maîtriser ou être capable de comprendre les explications en français. D'accord? Donc هذه نصيحه بين قوسين ديروها في بالكم. دونك نكتبوا بالعربيه. دونك سي دو اف يقبل فرعا شلجميا في اتجاه محور الأراتيب بجوار بلس لانفيني. وإلا سمحتوا لي شنو هما الفروع الشلجمية في اتجاه محور الأراتيب؟ تو سامبلومون جو في لي ميتر اون روج. دونك سوا هذا وما غنديرش هذا وهذا. غتقول لي علاش؟ لحقاش كنقول لك احنا بجوار بلس لانفيني. دونك سوا هذا شكون اللي غيبين لك اولدي واش هذا ولا هذا؟ تغيرات الداله لي فارياسيون دو لا فونكسيون. سي لي كرواسونت غيكون الفوقاني، سي لي ديكرواسونت غادي يكون التحتاني. بيان سور ملي كنقول كرواسونت هذيك كرواسونت سور هذا الانترفال اللي كيبين لك ان اخر حاجه مثلا
la fonction est croissante ou la décroissante. De cette façon, je passe l'exemple numéro 5. L'exemple numéro 5, qu'est-ce qu'on a? On a la limite de la fonction, quand x tend vers moins l'infini, خرجت plus l'infini. Et la limite de f de x sur x moins l'infini, اعطتني 0. إذا تذكرتوا هذه في الريزومي مزيان تكون كتخدم او كتقرا معايا في هذا الفيديو كتفرج في هذا الفيديو وانت حاط حداك الريزومي. دونك نورمالمون هنايا f de x على x moins l'infini عطاتك 0. عرف ان عندي برانش بارابوليك ماشي au voisinage de l'axe des de direction l'axe des ordonnées, non de direction l'axe des abscisses. Donc le premier cas qui nous donne عليه donc هنا شغالين نقول c de f admis une branche parabolique de direction celle de l'axe des abscisses au voisinage de quoi? Goal de moins l'infini. Au بالعربية C de F يقبل فرعا شلجميا في اتجاه محور الأفاصيل. Ou bien sûr هادشي بجوار moins l'infini. وصلنا لو سيزيام كا نورمالمون دابا لو سيزيام كا نورمالمون عندنا نعم سيدي ليميت دو اف دو اكس بلس لانفيني عطاتني بلس لانفيني والليميت ديال اف دو اكس على اكس عطاتني 3. دونك اتونسيون ما عطاتنيش لانفيني ما عطاتنيش زيرو كي سون دي كا ديستانغي عطاتني 3. يعني اش غدير نورمالمون عطاتك 3 غتمشي تحسب هادشي الليميت ديال اف دو اكس ناقص 3 اكس مشيتي نعم حسبتي الليميت ديال اف دو اكس ناقص 3 اكس وعطاتك 4. اذا انت فين؟ في لاسامبتوت اوبليك في المقارب المائل. دونك اش غادي نقول هنايا C de F admis une asymptote يعني مقارب. l'adjectif ديالو شنو هو؟ asymptote oblique يعني ميل. ديكواسيون شنو هي ليكواسيون ديالو؟ y égale لاحظ معايا كيفاش غنكون ليكواسيون 3 x plus 4 au voisinage de quoi? De plus l'infini. Alors, نتمنى صادقا ان يكونوا هاد لي زيكزامبل هاد لي ريزوم ديال برونش انفيني يكونوا درنا بهم الكاو لي برونش انفيني وضبطناهم مزيان. دونك فو نافي سيل فو بلاي ميدموزيل وليداتي فو نافي كا ايتودي هاد لي دو فيديو ماشي مشكل تعاودهم 3 4 فوا حتى تضبط المسائل ديالك وتمشي تميتريزي لي ليميت الله يرضي عليك. راه ما نظنش هادشي غادي توحل فيه الا عطيتيه القيد ديالو حقاش التوفيق ديال سيدي ربي كيقول خذ بالاسباب وانا معك. داكوغ وان الله لا يضيع اجر من احسن عملا. تهلاو في راسكم الى بروشين ان شاء الله. باي.